السلام عليكم. اليوم عندنا قضية جديدة من قضايا الفساد المالي في المؤسسات العمومية، وهي قضية التعاضدية العامة لعمال الضمان الاجتماعي اللي عندها المقر الرئيسي تاعها 52 شارع العربي تبسي بالجزائر العاصمة. تفضل قدم روحك. بسم الله الرحمن الرحيم. انا اسمي سلمان محمد، كنت محاسب في هذه المؤسسة وطردوني، داروا لي ملف باللي تعديت على المسؤول تاع l'administration، وهذا ملف كاذب. القضية كاع انا ما حبيتش نخارط معاهم في قضية فساد، طلبوا مني باش نكادري معاهم les inventaires parce que عندهم مشكل كبير les inventaires. للان ما حبسوش ال bilan، لان ال bilan normalement يحبس في افريل تاع 2013، و les états de rapprochement. داوني un poste، كنت انا un simple comptable، حبوا يطلعوني chef département تاع les recettes les dépenses. طلبت تسليم المهام، رفضوا، قالوا لي هنا ما كاين تسليم المهام اللي ما احكم هكذا. قلت له كيفاش هذا نحكم هكذا؟ قلت له قانون لازم يقول تسليم المهام باش نعرف انا واش كاين، les chèques شحال يخلي السيد، la situation des recouvrements كلش. كي رفضت خلاوني à côté. من هذاك النهار وانا à côté حتى زدمت عليهم la brigade économique على l'affaire تاع الفيلا تاع رويسو. شارين فيلا 380 متر ب 21 مليار، alors que مولاها كان يبيع فيها ب 11 مليار. هذه الفيلا معروفة في رويس والناس كاع سامعين بها. وكاين القضية تاع زلفانه، تدخيم كاع في les investissements، يشرو يدخموا باش يدخلوا الاخر. كي صدمت عليهم l'IGF و la brigade économique و l'administrateur بداو يخافوا. واش حب يدير؟ لان المسؤول تاع المالية في عمره 84 سنة، هذا تيليسي ما يعرف مسكين والو، عطيلو signer كلش جابوه هكذاك. كي حب باش يسلكوا هذا المدير العام حمزي عليه، حب يطبع لي كل واحد مسكين يطبع له مسؤوليات باش غدوه حنا نكونوا مسؤولين. انا من القانون واحد واسمه زكريا طلب له ملف تاع les crédits، راهو هارب les crédits من 2002 للان ما ترومبورساوش، كاين 20 ولا 30 عبد من المقربين من الحمزي هذا. مالا كي ما قبلتش انا نمشي معاهم كاع في هذه الخطوط، درت له برية، قلت له انا نرفض نتعامل معاك وانا ما نخدمش حتى يجي le SIA جديد هو يكلفني واش ندير، لان ما نخدمش انا نخدم غير في اطار القانون. هذه بدات المشكلة تاعي. دوك كي ديبوزاو بيا plainte بلي اغريسيت هذا عثمان علي، هذا اللي جابوه حكم l'administration، ملي جا هو les charges تاعنا طلعوا حتى ل 46%، alors que القانون يقول ما نزيدش نديباسيو 10%. عباكش معناتها 36%؟ تسمى زاد 47، 7 ملاير، زادوا 7 ملاير. علاش؟ ريكريتا كاع المقربين له، 57 واحد مقربين منه. مال انايا عيط لي هدايا بلاصة وحده واسمها مدام شيبان وجبها حكمت ال centre d'imagerie. هذا ال centre d'imagerie فيه مشاكل كبيرة، les inventaires ما يقدروش يديروهم. علاه؟ كاين matériel يخص، بياسات تاع les scanners يخصو. كي حصل بها دخلني المكتب تاعو، قال لي لو كان تعاوننا يا سي سلمان انايا تسيني معنا l'inventaire. قلت له كيفاش تسيني معاك l'inventaire بلا ما نديرو décompte؟ قال لي معليش، وداير décision باسمي ما يعطيوها لكش يعني غير بالكلام. قلت له اعطيني ندير فوتوكوبي على ال décision. قال لي لا لا ما نعطيوكش، كي تقبل ونعطيوك واش حبيت، prix تاع 30 مليون وهادي. قلت له انا ما ندخلش في هذه الخدمة كاع، قلت له من فضلك ما تزيدش تعيط لي وتحوس عليا ما والو. من هادي هما شارينا moi دوك ما لقاو والو مورايا، حب داروا لي هذا الملف تاع الطرد باللي تعدي باش يغلقوا الباب عليا، باش le nouveau SIA ال conseil d'administration ما يسمعنيش. تبديد اموال مساكن الخدامين هادو les cotisants بالملايير رايحهم، واحد يجي يدير scanner alors que les cotisants ما يخليوهاش. وهذا المدير العام واش هو يقول؟ يقول انا واحد ما يمسني، لان كاع الاطارات تاع وزارة العامل راهم في جيبي، كاع راهم كانوا يدوا les prises en charge gratuites. وعلاش le rapport تاع l'administrateur راهو مخبي للان، le rapport تاع l'IGF مخبي للان، يميلف لو عند la brigade économique تاع الفيلا تاع رويسو تاع زلفانه للان. وفي 2 ديسمبر راهم حابين يبيعوهم هادو الفيلا تاع رويسو وزلفانه و les sept locaux. انت شريت حاجة رايبه باش تعاود تبيعها بالخساره، تسمى الفرق شكون يتحملو؟ يتحملوه مساكن les cotisants. وحنا كي رفضنا هذا الشيء كامل او جايبها مورانا. و licence انا، وراهو التهديد مهديني انايا، وبعثوا واحد يدور قدام المسيد تاع ولادي يراقب لي في ولادي. انا نحملهم المسؤولية، ونحمل المسؤولية للرئيس الدولة الاول ورئيس الحكومة ووزير الداخليه، بلي اي حاجة تصرى لي انا المسؤول عليا حمزي علي وعثمان علي، ومن وراءهم اشخاص واحد اخرين. و licenciاوني، هاو licenciement 18 ديسمبر، بعثوا لي lettre recommandée alors que انا كنت malade. القانون يقول لك واحد اللي ما يجوش conseil discipline ما عندكش الحق باش تطردوا، وما عندهمش même pas l'isolé des travailleurs. تسمى انت كنت malade ووقفوك على العمل؟ اه، وقفوني على مطرود وداروا لي agression. درت له recours، قلت له انت راك في حيط، راك في بلاصة القضاء، انت حكمت عليا باللي انا agressيت هذا الفلان، هذا المدير العام. هاد l'agression اللي خلقوها هما رجعت حقيقه، رجعوها حقيقة قبل ما يحكم فيها القضاء. في la commission ولا حاجه؟ ما جوز حتى commission، انني malade وعندي les accusés de réception تاع les maladies، حتى ال 20 ديسمبر مازالني malade، alors كنت licencié le 18 décembre ب les accusés de réception عندي بلي راني malade. وداروني في commission des marchés، كنت congé، كي جيت بال congé مازالهم يستناو فيا من ال congé. هذه كي بديت جديد معاهم فقت لهم بلي حابين يورطونا في اي حاجه. هاد ال commission كي دخلت لقيت هذا تينيسي ومطماطه حالين ال pli، مخيرين شكون اللي حيبدو. كي سالتو انا شكون اللي دارني في la commission، قالوا لي مسيو حمزي. قلت له انا نشكرو على الثقه، بصح انايا ماني اختصاصي باش نمد des marchés، ما نعرف لهاد تاش comptable، من comptable طلعوا chef département. كون ما يكونش les passations ما نحكمش. هما يرفضوا les passations لانه باش يقعدك كي تحكم يدير لك ويديروا لك les décisions في les dossiers تاوعك بلا ما تكون على بالك، يديروا لك كتابات بلا ما على بالك. علاش انا درت برية ب l'accusé de réception في 16 جوان 2014، قلت فيها اي courrier اللي تبعتوه ما يكونش فيه la signature تاعي و l'empreinte digitale انا ما نستعرفش به. وهذه التهمة directe، normalement déposيو عليها plainte، على ما déposاوش عليها plainte؟ تسمى تهمتهم بالتزوير بالمدير العام هذا وهذا عثمان علي. نقول كاع الشعب الجزائري، دوكا المشكل ما رجعش تبعد على الرشوه، لازم تنخرط معاها، ولا ما تنخرطش tu deviens accusé. ها هو المشكل الكبير.